دين ومكارم أخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عذرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام والحضور المميز الكرام في خيمة أبها الدعوية التاسعة لعام 1438 من مدينة الجمال والضباب أبها. أرحب بكم وأحيي ضيوف الكرام الشيخ ناصر سي عبد الله الإعلامي المميز، والأستاذ فارس القحطاني، وكذلك منصور القرني. مرحبا ألف بالجميع. الله يحييكم، أهلا وسهلا. مشاهدينا الكرام، نحن وإياكم في أمسية ماتعة آفاق إعلامية حول بعض القضايا الجميلة والأفق الواسع في مجال الإعلام، سواء الإعلام التلفزيوني أو الإعلام الاجتماعي أو أيا كان هذا الإعلام، أثره على المجتمع وأثره على المتلقي وأثره أيضا حتى على الإعلامي وعلى المشاهير، في دردشة بسيطة مع ضيوفنا الكرام. شيخ ناصر، خلال دخولك في مجال هذا الإعلام الرحب من بداياته ومنذ انطلاقاته، بدنا تحدثنا عن البدايات الجميلة لهذا الإعلام. الله يسعدك حبيبي. أولا أنا أسعد بك وأسعد بهذا الجمهور الغالي وبحبيبي فارس وحبيبي منصور، الله يرضى عليك، وبأهل أبهة البهية، فهي قد عانقت النجوم وصافحت الضباب، وهي أخت السنة وبنت الدلال والمجد والهنا. فهنيئا لهؤلاء ولهذه الوجوه المتوضئة ولهذا اللقاء، ونحن نسعد في أبهى البهية بغيومها، بجمالها، بأهلها، بكرمها، بأفاضلها. وأقول بداية في مستهل لهذا الحديث، أسأل الله عز وجل أن يسهل هذا اللقاء. الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام للهدى ونكث في قلوب أهل الطغيان فلا تعي الحكمة أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واحدا أحدا، ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، ما أعظمه عبدا وسيدا وما أكرمه مولدا وما احتدى. بما أنك ذكرت الإعلام والبدايات، جميل، أو القالب الإعلامي اليوم الذي أفرزته المدنية اليوم، يعني بخلاف الإعلام في الزمن السابق. الإعلام السابق كان مثلا يعني جريدة أو صحيفة، فلا نستطيع أن نقارن فيها ردود الأفعال. بخلاف الإعلام اليوم فإننا نتزامن الرسالة. كان الكاتب الأمريكي لازويل، وهو صاحب الأسئلة الخمسة الشهيرة، من لمن، بأي رسالة، بأي تأثير، ومن يقول يعني إحنا أحيانا عندنا رسالة ومرسل، وماذا تقول وتحمل هذه الرسالة وبأي أثر. صحيح. في البداية أنا درست في جامعة الجزائر في الإعلام، ثم انتقلت إلى قناة بداية، ثم انتقلت بعدها إلى قناة المجد نائبا لمدير برامج المجد العلمية، ثم في إدارة النجوم والمذيعين. الإعلام صراحة صناعة، أكبر صناعة معاصرة اليوم، بل لأنه أحيانا الرصاصة الواحدة في الحرب تقتل شخصا واحدا، أما الكلمة في الإعلام قد تقتل الملايين، وكذلك قد تكون سبب في حياة الملايين. من هذا المنطلق، من هذه الرسالة، وكما سيأتي في حديث حبيبي فارس كذلك والأستاذ منصور، أنه الرسالة في عمومها وشمولها أن الإعلام بالضبط رسالة كلنا نتشرب هذه الرسالة. فأنا يوم بدأت ودخلت مجال الإعلام عرفت أن الإعلام أكبر من كلمة تقال ومن صورة تنقل ومن مقال يكتب. الإعلام أكبر من ذلك تماما. جميل. يعني صاحب كتاب سيكولوجية الجماهير أو كذلك هندسة الجمهور أحمد فهمي يعني يتكلم عن أشياء خطيرة جدا يعني في صناعة العقول، ولعله في ثنايا الحديث سنأتي إليها. لكن هل هناك اختلاف شاسع بين الإعلام السابق والإعلام الحالي؟ جدا، كالاختلاف بين السماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. يعني لا مقارنة أصلا. يعني أمس كانت الحروب قد تقاد في مكان لا يدري عنه أهل الأرض، أما اليوم أي حركة في الأرض بإمكانها أن توثق وتكتب
وتجد ردة الفعل مباشرة. يعني الآن أي أحداث معاصرة ممكن في 10 سنوات الأخيرة وقعت أحداث كانت تقع قبل في 100 سنة و200 سنة و300 سنة صحيح. بسبب الإعلام. وهذا سيأتي معنا وش السبب اللي خلى الإعلام اليوم بهذا الأثر صحيح. لكن في السابق كان محدود. جميل. الأثر. الله يعطيك العافية أستاذ فارس، وأنت في الكاريزما الجميلة وهدوءك سواء في الإعلام المرئي أو في مواقع التواصل الاجتماعي والحسابات الاجتماعية، كيف كان أثره عليك وأثره أيضا حتى على جمهورك، وكيف كان يعني إبحارك في هذا المجال؟ عليكم السلام ورحمة الله. شرفت اليوم أني أكون ضيف في هذه الخيمة الطيبة، الخيمة اللي الجميع والله العظيم أنه يفرح بمثل إقامة هذه الخيمة الطيبة بتنوعها وبأهدافها يعني اللي ينشدها كل واحد يعني يريد الإعلام المحافظ. ومثل هذا المكان مثل خيمة أبها السياحية هي منبر إعلامي كبير، يعني أكثر الناس اللي ممكن أثروا فينا واستفدنا منهم هم من يعني الناس اللي يقدمون في هذا المسرح، من المشايخ، من المدربين، من الناس الإعلاميين اللي ممكن حضروا في هذه الخيمة. بالنسبة لي يعني مسألة الإنسان اللي يخرج بالعفوية ويخرج بالطبيعة التي خلق الله عز وجل عليها، الإعلام ليس يعني مكان لأن تتصنع فيه، لأنك في يوم من الأيام راح تنكشف بحقيقتك التي أنت عليها. فلذلك لابد أنك تجعل نفسك في الإعلام ذات يعني صورة جميلة للناس، تخرج للناس بصورة جميلة، بصورة حسنة تعكس أو تعكس المكان أو البيئة التي أنت عشت فيها. على قولتهم الإعلام ربما الكثير يبحث عنه، وهذا يعني زمن الإعلام حقيقة. وكما ذكر حبيبنا الأستاذ ناصر، وهو يعني صاحب خبرة في المجال هذا وتخصص، أنه بالفعل مجال الإعلام لابد أن الإنسان يخرج بالصورة الحسنة، لأننا مجتمع محافظ، لأننا مجتمع مسلم، لابد أن نخرج بما يفيد المجتمع، لابد أن نخرج بما يعكس انطباعات ديننا وقيمنا ومبادئنا اللي نشأنا عليها. فإلزامي وشيء لابد أن الإنسان يعني لا يتصنع ذلك أنه يخرج بمبادئ معينة، لكن الجميل في الموضوع أنه يربي نفسه على هذه الأشياء. ويعني كما ذكر يعني الحلم بالتحلم والعلم بالتعلم ومثل هذا الجانب، فكذلك خروجك في الإعلام حتى وإن أرسلت رسائل جميلة وطيبة وكانت بصورة حسنة للناس، وممكن أنت مقصر فيما بينك وبين الله سبحانه وتعالى أو بينك وبين نفسك، فلا بد أن تظهر للإعلام بالجانب الصحيح وبالجانب النظيف الذي نحن في حاجته في هذا المجتمع، خاصة وأن الزمن هذا كثرت فيه جهات الإعلام المختلفة، وسائل الإعلام المختلفة. فلذلك حنا نحتاج إعلام، يعني حنا لازم نتطور مع الناس، لازم نخرج مع العلم والتكنولوجيا اللي موجودة. فلذلك لابد أن نخرج بالصورة الإسلامية، الصورة المحافظة اللي عليها المبادئ والقيم اللي نشأنا عليها. جميل. أنت ذكرت شيء جميل في جانب الإعلام، وهو تأثرك بحضور الناس على المسرح، وهو أيضا من جانب التأثر الإعلامي. وأصبحت ما شاء الله لا قوة إلا بالله أنت إلى جانب الزملاء الكرام وغيرهم كثير ممن تشرف بهم الخيمة استضافتهم في مسألة أثرهم على الجمهور، وهذا جانب مهم جدا من القيمة بالفعل. الحقيقية والسلوكية بالفعل. التي تقدم لها أثرها وإن لم يعلمها المقدم. بالفعل. وهذه رسالة وجهها للأبناء وللشباب اللي يطمح للإعلام، لأنه نحن في زمن القوة الإعلامية، والنبي صلى الله عليه وسلم في بداية دعوته اهتم في المنابر التي تجمع الناس، فصار الإنسان في جواله إعلامي، لأنه يملك حساب، يملك تقريبا 200 متابع 300 متابع، عدة حسابات. أي نعم. فلذلك اجعل قدوتك الناس المؤثرين إيجابيا، لأن الناس السلبيين يوم من الأيام راح يسقطون،
وتبقى جميل. يعني يبقى بالجانب الأثر اللي الصحيح. اي نعم، فما يبقى على قولتهم الا ما الصح. يصح إلا الصحيح. أي نعم. الله يعطيك العافية أستاذ فارس. أستاذ منصور، الصندوق الأسود عندك لكنه صندوق قيمي وسلوكي جميل، وعرفت من قبل الشهرة في مسألة غرس القيم من خلال الحقيقة المتابعين القريبين منك في مسألة غرس القيم للأبناء من خلال إيصالهم للمدرسة، وأيضا بعض يعني خروجهم لبعض الأسواق والحياة الشخصية العامة. بدنا تطلعنا على جزء من هذا الأمر. الله يعطيك العافية. أولا أحييك على هذا التقديم الرائع، وأشكر خيمة أبها السياحية على هذه الاستضافة وهذه الإتاحة الجميلة، وأرحب بنفسي بين أخواني الضيوف الكبار الشيخ ناصر سي والأستاذ فارس القحطاني. أرحب بأخواننا اللي تعنوا وحضروا عشاننا اليوم وموجودين أمامنا اليوم، والله يحييكم. وحيي كذلك، الله يعطيكم العافية. تستاهل. وحيي إخواني وأخواتي المشاهدين والمشاهدات خلف الشاشة. أولا فشكر الله تبارك وتعالى أن الواحد يعني ينعم عليه الله أن في واحد يسمع له. فأنت لما يكون عندك حساب في 100 200 مثل ما ذكر أخوي فارس، أو 1000 2000، نعمة أن الله سخر لك 1000 2000 ينتظرون إيش تقول لهم. غيرك تمنى ذلك ولم يجد. التعامل مع الإعلام الآن هو أصبح واقع محتوم، يعني الأب اللي يبغى يمنع أولاده عن ما يقدر. عدد سكان السعودية وفق إحصائية لمركز الإعلام الجديد في وزارة الإعلام، عدد سكان السعودية 32 مليون. عدد الأجهزة اللوحية الموجودة في السعودية 57 مليون. إذا أنت تبغى تمنع أولادك أو تمنع أخوانك ما تستطيع، في 57 مليون جهاز. صحيح. تمنع من جهاز يجي الجهاز الثاني. كل جهاز عد عليه حسابات كثيرة نعم جدا. والمعلومة أصبحت سهلة جدا. مثل ما ذكر الشيخ ناصر، الموضوع تطور عن أول. احنا كنا أول كان في الصحف الحكومية فقط. صحيح. مثلا كان في السعودية مثلا زي صحيفة المدينة المنورة، ثم انتقل إلى صحف الأفراد، ثم الصحف الإلكترونية، ثم أصبحت المصادر مفتوحة. صحيح. الآن الجمهور قبل كان ينتظر يشوف الشاشة أو ينتظر الصحيفة حتى يجي خبر. الآن أصبح هو مصدر بحد ذاته. صحيح. وأصبحت القنوات تطرد كل واحد فينا لأنه أصبح مصدر. نعم، أصبح هو صانع للخبر، ويصبح عليه كفل الحقيقة والخطأ والصح وغير الصح في مسألة النقل المعلومة. بالضبط. النعمة اللي يجدها الحمد لله رب العالمين، الله سخر لي، يعني الآن لما أقول صلوا على النبي والقى عشرات الآلاف يصلون على النبي، هذه نعمة سخرها الله، أن مثل هذا الأجر الواحد يحمد الله عليه غدوا وعشيا. أن ربي يسخر لك هذول الناس كلهم. بعدين لما الإعلام هو واقع افتراضي، يعني لما نكون احنا مثلا في الخيمة هذه احنا 300 ليس شرطا كلهم منتبهين لنا، لكن لما يفتح سنابتك 300 واحد كلهم هؤلاء يريدون يتابعونك، وفتحوا هذه السناب لأجل. صحيح. نعم. الله يعطيك العافية، شاكرين، وحديث جميل وماتع جدا. شيخ ناصر، بالنسبة لما ذكرت آنفا في مسألة سلطة الإعلام على المتلقين، ولكل زمان دولة ورجال، كانت الصحف مثل ما ذكرتوا جميعا لها أثرها. الكل يريد أن يقرأ الخبر ولو كان قبل أيام وقبل حتى سنوات، لكنه يجد لها أثر. والآن أصبح الأثر أكثر وأكثر مثل ما أسلفتوا ومثل ما ذكرتوا. بدنا تطلعنا على أثر الإعلام على المتلقي وعلى المستمع والقارئ. تسلم حبيبي، الله يسعدك. وهذا سؤال جميل يدل على أن تركيزك عالي ما شاء الله. الله يعطيك العافية. أهم شيء يكونوا الحاضرين كذلك تركيزهم مثلك. لازم تضبطهم معنا. منورين والله، الله يحفظهم. صراحة لا عطر بعد عروس. الكلام اللي ذكره حبيبي فارس وحبيبي منصور كان في الصميم، وهو مربوط بهذه القضية. الإعلام كانوا يقولون قديما أنه السلطة الرابعة. صحيح. وأنا أقول لك الآن أنه السلطة الأولى. ولو قلت لي اختر شيئا واحدا في العالم تغيره لتتغير معه بوصلة العالم، لقلت لك غير الإعلام. العقول اليوم تقول وتفعل بما تراه وتسمع. مستحيل الآن واحد جاب شيء من عنده، يعني هو شيء شاهده
سواء سلبي أو إيجابي، ونحن بإذن الله سنركز على الصور الإيجابية الكثيرة. لكن قبل كان الصحيفة حتى ما تعرف ردود الأفعال، وش دراك أنه الناس أعجبوا بالمقال أما الآن في نفس اللحظة تكتب 140 حرف تعرف من معك ومن ضدك، وتعرف حتى أخطائك. قياس أثر، القياس الأثر والأثر، يعني بإمكانك حتى تحاسب نفسك. أحيانا الكلمة تقولها هي عادي، إن شئت قلت هذا عسل النحل، وإن شئت قلت هذا قيء الزنابير. يعني أنت هي نفس الكلمة، لكن كيف تصنعها وتصنع منها الذي يؤثر. يعني يقولون كان واحد من الملوك في قديم الزمان، كان يا مكان، أنه سأل وزيره، هذا الملك سأل الوزير قالوا: ما بالي أرى خادمي دائما في حالة فرح وسرور، بينما أنا دائما يعتريني من الهم والغم وأنا الملك. قال له: طبق معه قاعدة 99. قال الملك: وما هي قاعدة 99؟ قال: جيب كيس وحط فيه 99 دينار، لكن اكتب فوق الكيس 100 دينار. إذن المكتوب برا 100 والداخل 99. وراح حطها له عند الباب. طلع هذا الخادم لقى كيس مكتوب فيه 100 دينار وانبسط. دخل البيت حسبهم لقاهم 99، فاغتم غما شديدا. زعل على أولاده وعلى زوجته، قال لهم: اطلعوا كلكم الحين تجيبوا لي الدينار هذا، رغم أنه الموجود حقيقة هو 99. فشقي هو بسبب هذا الدينار. يعني الإعلام يصنع ذلك. يعني لو 2 متسابقين، إعلام دولتي يريد يقول هذا احتل المرتبة الثانية، إعلام دولتي يقول احتل المرتبة الأخيرة، وهو صادق، هم 2 متسابقين. لكن الإعلام الثاني يقول واحتل المرتبة الثانية، تقول ما شاء الله ترى هو الأخير بعد الأول مباشرة. فالآن سلطة الإعلام في أثرها وهندسة العقول شيء كبير جدا. ألسنا الآن نروح مطعم ونشتري بعض المشروبات ونلبس بعض الملابس بسبب أنه نشرها فلان أو فلان؟ أنا والله مرة كنت فتحت التويتر ولقيت واحد تكلم على شاورما في محل ما أدري وين، نص ساعة وأنا أبحث عنه صراحة، لأنك تثق في الشخص. يجي والله منصور يقول لي فيه فوال على كيفك. شوف الإعلام كيف جالس يصنع أنت بدون شعور، رغم معرفتك باتجاهات العالم. ويجي حبيبي فارس يقول لي المضغوط ها. أقصد هذه ترى أشياء بسيطة، لكن الإعلام جالس يصنع ما هو أكثر من ذلك. يعني قضية الآن العقول كيف تؤدلج وكيف تصنع منها أشياء. وبالجانب الإيجابي كم من القيم. الناس قبل 20-30 سنة ما كانوا بهذا التدين وهذا الخير. دعوة الإمام الشيخ العثيمين وابن باز والألباني وغيرهم أثمرت مع الإعلام قوة. يعني كان الشريط يسمعوا ممكن 10-20. أنا لا أخفيك، مرة سجلنا برنامج لقناة المجد مع 28 دولة، سجلناه في جامعة المدينة. فواحد من غانا يقول: أنا أسكن في قرية ما عندها كهرب، لكن تصلهم كتب ابن باز. شوف الإعلام، الكهرب ما وصل لكن وصلهم العلم. أنا أريد أن أتكلم عن هذه الصورة المشرقة في أن سلطة الإعلام سلطة غالبة. وهذا المهم، معذرة عن المقاطعة حبيبي الشيخ ناصر، اللي هو أن في الثورة الإعلامية الحاصلة والحسابات الاجتماعية الحالية أن الكل يقول مشكلة، نرى شيء خطأ، نرى سلوكيات خاطئة. نعم. لكن في جوانب مشرقة جميلة، وهذا اللي بدنا نركز عليه، هذا المساء الجميل. والصور المشرقة هي الأكثر. صحيح. ولذلك الناس، نعم، والناس يقولوا إحنا ما نقرأ. بالعكس، الأمة الآن تقرأ. يعني هي الآن ماذا؟ السلبية كثيرة. صحيح. لأن طبيعة الكثرة هي الصورة السلبية غلبت، ولكن يظل النموذج الإيجابي حاضر، ومن أراد سيجد. جميل هذا الكلام. الآن الذي يملك جواله وهو بينه وبين ربه، في خلال 24 ساعة، أنا ما أقول له أخطئ، لكن لو أخطأ دقيقة و2 هذا يعتبر إنجاز. يعني خلال 24 ساعة هو جالس يثمر ويقدم، لكن بالمقابل هي سلطة. فبالتالي أنا إذا حددت له أصحابه، أنا أقصد بالأتباع، لأنه مهما كان ستتأثر لمن تقرأ له وتسمع له. يعني لو تجلس مع ناس يسبون ويشتمون، بعد فترة يصير هذا هو لسانك. ولو مع ناس دائما يقولوا عسل وحبيبي والغالي، ستخرج منك هذه اللغة، لأن الكلام لا يكون لذيذا في أذن متلقيه حتى يخرج لذيذا من لسان ملقيه. يعني مستحيل أنت لا تتلذذ بالكلام ويتلذذ به المستمع. نفس الكلام إذا خرج في صورة لا ترضاها الأمة، يعني الأمة الآن في مجموعة، شوف هذا الخير. ما الذي أخرج هؤلاء الأفاضل وجاءوا إلى هذه الخيمة مثل ما تفضل حبيب منصور وفارس؟ هم ما جاءوا إلا ليسمعوا
هذا الخير وهذه المحبة. قد يكون من الجالسين من هم أكثر منا ثقافة وعلما وخيرا، لكن المحبة هذه جمعتنا. يعني الآن لما نتكلم على هذه السلطة على 100 سنة إذا ماذا سيكون؟ يعني الآن العالم يتكلم على أنه سينتهي شيء اسمه الكمبيوتر. كان قبل اللي ما عنده الكمبيوتر هذا شيء، الآن اللي ما عنده ما أدري إيش. فلما نصل إلى هذه المرحلة نحن أمام ثورة حقيقية بإمكاننا أن نستثمرها في خدمة الدين والقيم وحماية الأوطان. ولا بد التعامل معها. نعم، لا بد التعامل معها. وآخر كلمة جميلة جدا بركز عليها إن شاء الله في محور القادم. أستاذ فارس، يستحقون الضيوف كذلك، خاصة الشيخ ناصر وضيوفنا الكرام. الغالب في تطلعه للمشهور وأنه وصل إلى حد كبير من الشهرة، أنه إعلانات، شهرة، مهرجانات، وينسون الجانب المشرق والجميل والقيم اللي يزرعها المشهور للمجتمع، أو ربما أحيانا لا يركزون عليها. بدي أستاذ فارس أنك تركز لي في حديث ماتع وجميل جدا حول أثر الجمهور على المشهور وأثره كذلك على الجمهور. الكلام هذا ممكن منصور عرج عليه بشكل سريع قبل شوية، أنه الإنسان قلت لكم منصور صندوق لازم نفتح شوي. لا ما شاء الله عليه. خوفتني والله الصندوق مفاتيح بسيطة تحفظ ما تتكلم. لذلك كما ذكرت أنه بالفعل المشهور يعتقد مجرد اسم الشهرة حينما يحصل عليه أنه فقط لابد أن يبحث عن الجانب المادي، وينسى الجانب العظيم في معنى الإعلام وفي معنى الشهرة الحقيقية التي لابد الإنسان يكتسبها. جميل جدا. الجانب الجميل في الموضوع هذا حينما يعطيك الله عز وجل 20 أو 30 أو 100 أو 1000 أو 100,000، هؤلاء هم شهداء لك أو عليك. فحينما تحرص أنك تقدم لهم الجانب السلبي، يعني كن على يقين أنك تجمع لك شهداء عليك يوم القيامة. نعم، تضر نفسك بالدرجة الأولى. وحينما وغالبا في الجانب السلبي إذا انتشر، يعني يبدأ حساب الأشياء السيئة عليك وأنت ما تدري، ربما يعني يتعقبها أجيال أو أطفال أو أسر وتدمر بالجانب هذا. لكن حنا بنتكلم عن الجانب الإيجابي. لابد أنك تزرع حتى الأب في بيته، المعلم في مدرسته، لابد أنه يكون بذرة خير. لا تقول والله أنا أطفال ومشي الحال أو شباب ومشي الحال، لا، أنت يعني برسالة واحدة. كل واحد فينا أكيد عنده يعني ما يحيطه، أخوان، أصحاب، أصدقاء يسمعون له. فلذلك الكلمة الإيجابية أو الكلمة اللي فيها خير والكلمة اللي تبعث الأمل في الناس اللي حولك، اعلم أن لها أثر عظيم عند الله عز وجل، منها إدخال سرور، منها تفريج كربة. لأن كثير من الأحيان حتى في وسائل التواصل الاجتماعي أجي أتكلم في السناب شات مثلا عن موضوع تفاؤلي أو موضوع إيجابي أو لمشكلة معينة، فتتفاجأ بردود يقول والله إنك أسعدتني بكلماتك. وأكيد منصور والشيخ ناصر يعني تجيهم من الردود الكثير والكثير. فمثل هذا الجانب لما أنك تستشعر أنك بالفعل كمشهور تعمل للبذرة الخيرة والجانب الطيب التي لابد أنك في طريقك لمجال الشهرة أنك تسعى له. لأن الجانب السيء خذها مني والله، الجانب السيء مهما طال زمانه، 5 سنوات، 2 10 سنوات، لو ذكرنا بعض الأسماء بتقولون أوه زمان ما أعرفهم، ويمكن بعضكم يقول نسيته، لأن كان جانبه جانب سيء. فلذلك الواحد يحرص أنه يكون صاحب مبادئ جميلة وصاحب رسائل جميلة للناس اللي حوله، حتى أن تكون سعادة للناس اللي جنبك. يعني هذا اللي ممكن. الله وجهك، كلام ممتع جميل. على هذه النقطة إذا سمحت لي، تفضل. مرة اتصلت علي واحدة من الأخوات، السلام عليكم. وعليكم السلام، معكم مع عبد الله. قلت حياك الله مع عبد الله. قالت أنا أدري عندك مؤلف في الإقناع ومش عارف إيش، ونحن عندنا مشكلة في البيت، وبدأت المشكلة حسيت المشكلة أكبر مني والله. يعني ما وصلت معي إني
يتطلق ما تتطلق ما وصلت مستشار الدرجه أسري. دي. ايوه قلت يا طيب يا اختي ما في مشكله، بس انا ماني مستشار اسري، انا ممكن احيلك على من متخصص. يعني من يفيدك في هذا الشيء. جميل. يبين لك انه الناس لما تشوفك تتعلق امالها كلها فيك. صحيح. والمجتمعات العربيه خصوصا مجتمعات يعني تتلقف الرموز، يعني تقدس الرموز. صحيح. يعني لما يكون عندنا واحد هو المسؤول خلاص احنا نرجع على مسؤول كذا بلحمنا ودمنا. بث له كل الهموم. ايوه، فوافقت هذا مواقع التواصل الاجتماعي، شبكات التواصل الاجتماعي. ايضا احنا مولعين بالعلاقات. صحيح. احنا كل 4-5 عندهم استراحه وتكوى، حتى لو متقاعدين، حتى لو باقي صحيح. في المدرسه لازم يكون في استراحه، لازم. ايوه احنا مولعين بالعلاقات، مولعين بالاخبار. لو انقطع عنك يوم قبل اقول علومك، يعني ايش صار في ال 24 ساعه هذه؟ العلاقه الاجتماعيه انا ادري انا ادري انك بس رحت داومت ورجعت، لكن برضه قول لي اياها، قول لي اياها اني رحت الجامعه وجيت. ايوه وش سويتوا في المكان الفلاني؟ صحيح. اي فاحنا مولعين بالاشياء هذه. فصار يعني الموضوع انه صار في مسؤوليه كبيره على المشهور. صحيح. بعضهم جزاه الله خير، يعني لا نلوم المشهور انه ظهر امامنا انه بدون محتوى، لانه هو يعني ينام وصحي يلاقي نفس الناس تطالع فيه. ايوه، ويقول انا تابعت احد المشاهير مره، الكبار المشاهير، يقول انتوا اللي جاء سوالي كذا، لا عاد احد يقول لي اعطوني فوائد، ما عندي فوائد. صحيح. انا حياتي كلها ما كان فيها فوائد، كيف اجيب لكم فوائد؟ وجدت امامكم هكذا. اي اللي يبغى يتفرج فيني كذا ولا مع السلامه. لكن ما هو شيء جميل له انه يرتقي الى انه يكون يقدم للجمهور، كون ان القلوب والعقول تعلقت به. احنا نطمح ودنا. انت اسلفت قبل قليل كلمه جميله، لو حتى شيء جميل ما هو محتوى ثقافي، شيء تبعثه من فطرتك، صلى على النبي عليه الصلاه والسلام، تحثهم على اركان دين، مثل ما اسلفت حديث. هو يقول صلوا على النبي يوم الجمعه ويخوشها الاسبوع كله. عرفت؟ جميل جدا. لكن فعلا يعني هم ابنائنا في الاخير واخواننا اللي قاعد يظهرون يعني. صحيح. فاحنا نقول تابع هذا، ليش تتابعه؟ طيب يا اخو ترى اخويا ولا كذا، يعني ما هو بالمشكله فيه. وهذا الحديث يخص الجمهور المتابع بشكل دقيق لكن جدا. لكن الجمهور المفروض انه يوجه. انا اولادي في البيت يتفرجون في اليوتيوب، صغار في الابتدائي، فيعني قلت لهم يوم من الايام وانا طالع من البيت، يا اولادي اذا في حاجه ما هي كويسه لا تتفرجون فيها. فواحد من الأولاد سألني قال إيش حاجة ما هي كويسة؟ إيش يعني حاجة ما هي كويسة؟ زي إيش؟ زي إيش؟ يقلب الأوراق. أنا تورطت، أنا بس كنت أبغى أرمي الكلمة وأمشي. قال إيش حاجة ما هي كويسة؟ قلت يعني حاجة يعني وسخة وكذا ما تفرج فيها. قال يعني إيش حاجة وسخة؟ قلت له خلاص يدلك على العقول انها اختلفت والفهم. فقال لي شوف أخويا يتفرج في أشياء وسخة. قلت إيش؟ قال لي والله أنا عندي شاشة سمارت واليوتيوب الأفلام يعني موجودة كذا. قال شوف هذيك اللي يتفرج فيها هي الوسخة. فرحت قلت فين؟ قال هذه. قلت فين؟ هذا كرتون عادي. قال لا شوف في وساخة على الشاشة، هو دائما يتفرج على حاجة وسخة. راح العقل تماما، حسب فهم كل المتلقي. ايوه يعني اكتشفت اني انا غلطان، مو هو غلطان. جميل جدا. ايوه صعب اني اقول له هو يعني انت غلطان تفرج اشياء ما يكون. اسهبت بنا باسهاب جميل جدا، لكن فيها ارقام. لا بالعكس باقي ما جت فقرتي تسال. لا بالعكس، هذه الامسيه هي افاق اعلاميه، تبحرون بنا في اي شيء في خواطركم، والمساله ليست يعني رسميه بقدر ما هي ان نفيد المتلقي والمستمع المشاهد الكريم في الامور التربويه والجميله الاعلاميه اللي هي الجوانب المشرقه عندكم وعند غيركم من امثالكم، الله يحييكم. فيها ارقام عندك جميلة جدا حول المحتوى الإعلامي، المشاهد، المتلقي، لو أطلعتنا على جزء يسير منها. الأرقام والله مخيفة، يعني مخيفة في الكم، لكن يعني إن شاء الله مشرقة في مثلا تطبيق السناب شات، يعني ما أدري والله الصف الأول أكيد إنه يعرف سناب شات، لكن عنده سناب شات ولا لا الله أعلم. عدد مستخدمي السناب شات في السعودية هو الثامن على مستوى العالم. ما هو الثامن؟ الثامن في عدد المراهقين المستخدمين للبرنامج. هذا رقم مخيف جدا. عدد المشاهدات في البرنامج في اليوم الواحد 6 مليار مشاهدة. السعودية فقط؟ لا هذا في العالم. في العالم، ممتاز. في السعودية فقط كم تغريدة في اليوم؟ يعني في السعودية 500,000 تغريدة يوميا تروح. 125,000 حساب
أغلقتها شركة تويتر لأنها تبع داعش في نص سنة فقط. 125,000 حساب. ما اللي قاعد يتفرج في هذا اللي الحساب؟ كنا نتكلم عن سلطة الإعلام. نعم. اللي ما تستطيع أن تملكها أي دولة أبدا. يعني هم قالوا بس في النص الأخير من 2015 قفلنا 125,000 حساب، كلها حسابات تبع داعش. طيب هذولا قاعد يغزون تحريض وتغيير عقول طبعا. وفساد. والأطفال كم 10 20. أنا أدخل على الإحصائية متابعيني في الانستغرام ألقى أكثرهم من أقل من 24 سنة. طبقة شباب الغرب. نعم، أكثر من 18 سنة أقل من 24 سنة. هؤلاء كلهم المستهدفين بهذا الكم المفسد. يعني تخيل يا أخي العزيز أنك لما تجي على نسبة الانتشار الإنترنت في العالم بأمريكا وأوروبا والدول يعني شرق آسيا 50%. نسبة انتشار الإنترنت في العالم 50% مستخدمين الإنترنت. في السعودية 70%. يعني إحنا فوق العالم. ترى إحنا فوق العالم. هذا يبين لك إنه المجتمع عندنا يعني جاهز. غرد، سنب، ارسل سنابه، انستغرام، راح يتلقف ويدعمك وأوكي على الآخر. وذكرت شيء جميل إلى جانب ما ذكره الأستاذ ناصر اللي هو مسألة الاهتمام بالمتلقي. أنت قبل قليل ذكرت لأحد المشاهير الجمهور هو اللي طلعه، لكن أيضا أثر الكلمة وأثرها ومحتوى العقلي والثقافي عند المشاهد عند المتلقي لا يجب الاهتمام به، سواء من جهات تربوية، من جهات تعليمية، من جهات إعلامية. هذا اللي ودنا أنه يسلط الضوء عليه الأستاذ ناصر، يعني لو بشيء يسير. إضافة إلى الاهتمام بالجانب الوطني والفكري من خلال الإعلام. نعم، هو مثل الرقم اللي ذكره حبيبي منصور لما يتكلم على 125,000، يعني تتكلم على أكثر من 125,000 قنبلة موقوتة. يعني هذا فكر منحرف، يعني هو يضر بالتعبير، بالتحبير، بالتفكير. يعني لا يوجد فكر مر على الأمة أقذر من هذا الفكر اللي انتشر في الآونة الأخيرة، وبإذن الله الناس بدأت تعرف. أنا مرة كنت مع مجموعة من الشباب، قلت يعني لو جاك واحد وقال أعطيني 100,000، أنت ما تعرف ولا يعرفك، يكلمك في شارع يعني، وقول هذه 100,000 راح أجيب لك 1,000,000 بعد 6 أشهر، تعطيه ولا ما تعطيه؟ قال لي ما أعطيه. قلت له بالعكس، 100,000 ويجيب لك 1,000,000 في 6 أشهر ترى مبلغ. قال لي لك المشكلة أني ما أعرفه. قلت له وهكذا يفعل الفكر المنحرف، ما دام ما تعرفه كيف تسلمه عقلك؟ كيف تعطيه نفسك؟ كيف تذهب إليه؟ كيف قيادات لجهات منحرفة لا تعرف أسماؤها ولا طلبها للعلم ولا من أين تدرج؟ الوحي انتهى، إذا مين درس في الكهوف والغابات؟ هذا ليس بدين. دين الله واضح، يعلن في المساجد وعلى المنابر، ما في شيء يخفى. فهذه التيارات والتي هي صناعات استخباراتية، لأن الغرب لا يفتى أن يضر بديار الإسلام. صحيح. وصراحة بما أنك ربطها بقضية الأوطان، جاء أحد جنرالات فرنسا إلى عبد الحميد بن باديس الجزائري وقال سنقضي على الإسلام في الجزائر. فقال ابن باديس إنك لن تستطيع. فقال هذا الجنرال أنا أغلقت لك دور التحفيظ وأغلقت لك المساجد، فكيف لا أقضي على الإسلام؟ فقال ابن باديس نحن إذا كنا في حفل عرس علمنا المحتفلين، وإذا كنا في سيارة علمنا الراكبين، وإذا كنا في قطار علمنا المسافرين، وإذا قتلتموني ألهبتم مشاعر المسلمين، فخير لكم ثم خير لكم ألا تعترضوا لهذه الأمة في دينها وطريقها. يعني هذه القيم، قضية أنه إعلامي ما سيصنع. الإعلام ليس فقط اليوم شاشة، لأنه أكثر الناس لو تكلموا يقول لك والله يا أخي أنا لي سنة ما شفت، بس أنا أشوف اليوتيوب. إذن قضية أن ننتهز كل فرصة وكل منبر لنعزز فيه مبادئنا وقيمنا، وهذه اللحمة الوطنية. لأنه لما تتكلم مثلا على السعودية، وهذا قوس كبير جدا، السعودية قال حبيبي منصور عدد السكان 32 مليون، ليس كذلك. الإحصائيات تقول أن عدد سكان السعودية 1.5 مليار، لأن العالم الإسلامي كله يحب هذه المملكة وكله يدافع عنها ويراها قبلة، ويرى أن أي أذى تتأذى به المملكة فهو أذى لنا، لأن المملكة هي خط الدفاع الأول. وديار الإسلام كلها منوطة، الله يسعدكم، فديار الإسلام كلها منوطة بالقيام بهذا البلد. هذه ليست مجاملة. وأنت كنت ذكرت لي كلمة جميلة قبل ما نبدأ، لما نتحدث عن السعودية نحن نتكلم عن قلعة الإسلام الصامدة. وأقسم بالله لا يوجد دولة فيها الخير
سواء على المستوى الديني أو القيمي أو حتى على مستوى المالي مثل ما يوجد في هذه البلاد. أي واحد يجي يتكلم لك هنا طلعوا برا أي دولة، اختار له أي دولة في العالم حتى لو كانت في أوروبا تروح ترى تجلس فيها 15 يوم 20 تعرف الطبيعة، لكن ليست بيئة عيش. بيئة الكرم وبيئة الراحة وبيئة الأنس هي هذه الديار. فبالتالي لما نتكلم على السعودية قيادة وشعبا وحكومة وعلماء، وهي بلد الرجال الأماجد وبلد النساء الحرائر وبلد الأبطال، نحن نتكلم عن خط دفاع أول الذي مست الأمة. أن تتكلم على بلد الوحيد الذي دستوره الكتاب والسنة. يعني لما نتكلم على هذه القيمة، إذا لما يدخل علي واحد في تويتر مشغب أهكذا تعالج الأمور؟ أنت ماذا تريد من خلال هذا التشغيب؟ أنت الآن تريد حياة أفضل. كل الناس من فتنة ابن الأشعث، هذه قاعدة احفظها أي واحد، من فتنة ابن الأشعث إلى اليوم كل من حمل السلاح على حاكم لم يفيد الأمة في خير، لأن الأمة تتربى أن تبنيها بالعقيدة. وهذه كلمة للإمام علي رضي الله عنه، كلمة عظيمة. جاء واحد الإمام علي رضي الله عنه قال له: يا علي رضي الله عنه، ما بال الفتن كثرت في عهدك وقلت في عهد عمر؟ قال: لأن عمر كان يحكم في أمثالي وأنا أحكم في أمثالك. جميل جدا. لأن المسألة هذه مسألة أن الأمة تصنع هذا الوعي. لكن أبشرك وأبشر كل الحاضرين أن الأمة خرجت من أزمة الوعي إلى وعي الأزمة. الآن الأمة تعرف نقاط ضعفها ونقاط قوتها، وهي قادمة على خير، لأن هذه أمة المطر ولا يدرى أولها خير أم آخر. هذه الأمة ستسود، وهذه الأمة ستقود، وهذه البلاد ستبقى شامخة عالية خفاقة. تسلم جزاك الله خير، وشاكرين ومقدرين جدا لما قدمته لما أبديته من مشاعر تجاه هذا الوطن، ونقدر ونثمن والله لك هذا. أستاذ فارس، الأب ربما يعلم عن ثورة الإعلام الجديد مسمياته ببرامجه، سناب، انستغرام، زي من هذه الأمور. الأم كذلك لا تعلم الأبواب الخفية أيضا للحسابات. ربما ترى التغريدة أمامها عادية، لكن لا تعلم الأثر الذي يأتي إلى ابنتها وإلى ولدها. أيضا كذلك الأب، أيضا المربي. ودنا كلمة موجهة للإخوة الكرام الآباء أولياء الأمور في المنازل الذين لا يعلمون خفايا هذه الحسابات الاجتماعية. أسلم حل وأفضل حل لكل تقريبا أكثر المشاكل، سواء برامج التواصل الاجتماعي الإعلامية، الحالات الاجتماعية الأسرية الخاصة، أن يكون الأب أو المربي أو الأستاذ أو الأم أو الأخت أو الأخ أن يكون قريب من الشخص الذي تحت يعني يده، سواء ابنه أو أخته أو ابنته. لذلك أقرب الأشياء اللي ممكن الإنسان يوعي فيها أبناءه، يبني فيهم الثقة والمعرفة الحقيقية كما ذكر الشيخ ناصر، يعني الرسائل الخفية التي تأتي من حسابات ما نعرف مصادرها، لأنهم هم راح يدرسون حالة المجتمع. مجتمع مجوف إعلاميا، لا يفقه كثير من الأشياء الإعلامية، سواء في النصوص، العبارات، التغريدات اللي ممكن تكون منمقة يعني فكرية. أي نعم، أشياء فكرية أكيد، لأن هذه الحرب الإعلامية اللي موجهة على شبابنا ليست فقط الحرب الإعلامية، بل دينية واجتماعية. في مقولة لأحد الأجانب يقول: اكذب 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 حتى يصدقونك وتمتهن هذا الكذب ويصير منتشر. فلذلك أسلم الحلول وأنفعها أنا أشوف أنه مناسب للأب أن يتقرب من ابنه، أن يكون قريب منه. خلي الجوال معه، اترك الجوال معه، لكن كن صديق لابنك، كن صديق لابنتك. لا تجعل الموضوع يعني كما ذكر الحبيب منصور، الأرقام هائلة جدا في أعداد الجوالات، وأنا متأكد كل واحد فيكم الآن أنه ما يستطيع أن يمنع ولده من الجوال، لأنه بيقول ترى فلان عنده جوال. فالحرمان ليس حل. التهديد إذا ما رأى في منزله، معذرة عن المقاطعة، يرى عند غيره أكيد، ربما أكيد. حتى بقاءه في منزله أقل بكثير من بقاءه مع زملائه. لذلك نلاحظ كثيرا يعني حديث مثلا يعني مع الناس كثير، أنه يقول: يا أخي أنا ولدي كيف قال الكلمة ذي؟ بيتنا ما يقولها،
من منين جابها؟ بالضبط، من الناس اللي جنبه. فلذلك أسلم الحلول وأنفعها أن يتقرب الإنسان من ابنه ومن أخوه ومن صحيح. أخته ومن ابنته. هذا أسلم الحلول اللي أراها يعني مناسبة جدا. النبي صلى الله عليه وسلم لم ينهر أنس بن مالك، لم يتلفظ بشدة وبغلظة مع الصحابة لما كانوا معه، كان يعلمهم، كان يمسك يدهم. يعني هذه الأشياء التربوية البسيطة ربما نحن يعني نستقلها ويعني نعتبرها يعني قصور في رجولتنا وفي الأمور هذه، لكنها تؤدي غرض كبير جدا وتختصر عليك أمور كثيرة. لأنه الآن صار الإعلام إذا لم تحتوي ابنك بصداقة وبلطافة وبعبارات حب وبكلام جميل، تأكد فيه ملايين من العبارات ومن الصور ومن الأشياء اللي في وسائل التواصل الاجتماعي تنتظره ومستقبلته بصدر رحب على قولتهم. وإذا ما احتواه الأب والأم من يحتويه؟ لأن الاتجاهات والمشارب كثيرة جدا في هذا الزمن، ولن يبقى له إلا أسرته وغراسه الأساسي. شكر الله لك أستاذ فارس. الأستاذ منصور، في نفس هذا الجانب، كيف يعني الأستاذ فارس هو ذكر مسألة اللي هو قرب الآباء والأولياء الأمور من أبنائهم. حتى الآن المشاهير والإعلاميين قريبين من العقول، قريبين من البيوت، قريبين من المنازل. ربما إنسان مثل ما ذكرت أنه لا يستطيع يبث شكواه ولا شيء في خاطره لأخوه لأخته لأبوه، لكنه يستطيع يبث لك كونك عنصر حيادي، أو ربما أنت قريب من إنسان قد تدله. كيف تعامل المشهور مع الجمهور من هذا الجانب؟ تذكرت أحد الآباء مرة كلمني ويشتكي لي من ولده، وقال الولد يعني ما هو على اللي في خاطر أبوه. جميل. المهم أنا ما أحب يعني أتكلم بالأشياء هذه، بس سألته سؤال، قلت أنت تسولف له، أنت تلعب معه؟ قال لي والله نحن نروح نلعب في محايل. طيب أنت في أبا هنا ليش تروحون تلعبون في محايل؟ معناته أن لعبوا مرة في السنة في محايل، فقاعد يحسبها إلى يوم القيامة أنه قد لعب مع ولده وخلاص. وتكفي. أي يعني العلاقة بين الأب والابن أصعب علاقة ممكن يتخيلها. يعني الحين كثير من الآباء يضرب عشان ما طاعة. ليش ما تطيعني؟ لازم تطيعني، يعني مو عشان الضرب وسيلة تأديبية لازم منه لآخره. فالله يعين اللي أبوه يعني بيضطره أنه يبوح بأسراره برا البيت، ويضطر أنه يتلقى توجيهه من برا البيت. صالح طالح الله المستعان. تجي رسائل والله تبغى تبكي أحيانا منها، بس أحيانا يجيك كذا شعور تقول كذابين يا شيخ. عشان إيش؟ عشان أنت ما تحزن. كذابين أكيد. اللي تقول أبويا والله ما درى عني، كم سنة والله ما شرى لي حاجة، كم سنة أمي هي دائما. فالمشاكل في هذا كثيرة. والمراكز يعني أنا عندي والله أرقام ما كتبتها حتى، لأن والله يعني الاحتفاظ بها يعني أشوف أنها أولى. لكنه مهم أنه يطرح ويطرق هذا الجانب حتى يعلموا الآباء أهمية الاقتراب من الأبناء، وأن تربية أول ما تصلح. يعني ما أقصد التربية كقيم، أقصد كأساليب. بالضبط. هو أذكر المقولة أظنها علي بن أبي طالب لما قال يعني أعدوا أبناءكم لزمان غير زمانكم. هم خلقوا لزمان غير زمانك. صحيح. يعني أنا أذكر أول ما جت الجوالات عندنا في الديرة صاروا يسولفون بينهم وبين، يقول تصدق إذا جاك اتصال الحين وأنت ما أنت موجود ترجع وتلاقي الاتصال موجود. شيء عظيم. كانت هذه المعلومة زي اليوم، زي ليش؟ شيء زي تويتر اليوم. الآن الموضوع تغير كليا. ما صار الأب زمان كان هو مصدر التلقي بالنسبة للابن. الابن ينتظر أبوه عشان يعلمه، عشان كذا. الحين ما ينتظرك ولا شيء. ومصدر حتى اللجوء الآن لا، يلجأ لأشياء كثيرة جدا. بالضبط. عجبتني أحد الأمهات ما بنت سلوك إيجابي في ولدها، لكنها تسمع له كويس. جميل جدا. بس فكان كل ما سوى شيء حتى لو غلط كبير برا يجي عنده يقول لهم سويت. كانت مستمعة جيدة. جميل. نجرب بس الآباء نستمع لأبنائنا، والله تتفاجأ أن ابنك يحبك حب ما تتخيله. حديث ماتع، وكم أتمنى والله الإبحار في هذا المجال. لكن بودي ختام خلال 30 ثانية مع كل ضيف عزيز منكم. نبدأ من الأستاذ ناصر. الصوت. شرفت بك وبالأحبة وبالغاليين وبأهل أبها البهية برجالها وأهلها وبجمالها.
كان فقط في قضية هذه كان ودي ولو أقول بشكل سريع كلمة. أستاذ ناصر. الله يسعدك. في قضية أنه الكلمة وأثرها، الإمام الذهبي الإمام المحدث الكبير صاحب تاريخ الإسلام هو أثر لكلمة قالها له شيخه البرزالي، رأى خطه فقال خطك يشبه خط المحدثين، فأثرت هذه الكلمة وصار من علماء الحديث. إمام ابن حجر ترجم لأحدهم قال وهو العالم المحدث الثبت الثقة، قال وهو محمد بن الهائم توفي وعمره 18 سنة، يعني العالم والثبت والثقة والمفسر يتكلم عن رجل عمره 18 سنة. أنا أقول في مثل هذا اللقاء وهذه الآفاق الإعلامية مستحيل إحنا أن نحيط بمثل هذا الموضوع، لكن نسأل الله عز وجل أن تتاح فرص أخرى. لكني سعيد أن غمرتمونا بهذا الحب وهذا الكرم وهذا الوفاء، وأنتم تاج رؤوسنا، ونسأل الله أن يحفظ هذه البلاد من كل سوء. الله يسعدك. تلبية الدعوة وتشريفنا في خيمة أبها. أستاذ فارس. الله يحييك الشيخ ناصر، ضيف عزيز والله. الشيء اللي ممكن أن أختم فيه جدا هي الرسالة أولا للشباب والأشبال، جدا، لأنه قبل شوي تكلمنا عن قرب المشهور من متابعينه ومن الأشياء هذه. جميل. دائما المشهور يعني أكثر المشاهير يستخدمون كلمة إيش؟ من اللي يعرفها يا شباب؟ جيش، مدري إيش، من الأشياء هذه. للناس اللي فارغين، اللي ما عنده محتوى، جالس ياخذك بمسألة العاطفة، يعني تراك أنت من عائلتنا وحنا عائلة واحدة ومن هالقبيل. فلذلك الشخص الذي لا تستفيد منه، الشخص الفارغ، والله ما راح يفيدك بعدين، لأنك الآن إذا تابعته وضحكت معاه وشفت أشياء كثيرة عنده، بعدين إيش المستفاد منه؟ هو استفاد من ورائك فلوس، سواء حق اليوتيوب، استفاد أكبر عدد متابعين ومن هالقبيل، والعواطف ما تبقى. أي نعم. فلذلك الرسالة الجميلة اللي ممكن أنا أبعثها للجميع، أنه الإنسان يحرص أن يتابع الشخص اللي يضيف له قيمة، والإنسان اللي راح يضيف للناس قيمة ويسعد أن يرى الحسنات اللي ممكن يتكلم فيها وينشرها للناس، أن يسعد أن يراها يوم القيامة بإذن الله عز وجل. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وياكم. شكرا لكم على الاستضافة، وبيض الله وجيه الحاضرين. بيض الله وجهك على كل ما قدمت. أكرر الشكر على لك هذا التقديم الرائع. أشكركم على الاستضافة. ختاما نسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن ينصر إخواننا المرابطين على الحدود. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسدد رميهم وأن يصوب رأيهم. آمين الله. وأن يرحم شهيدهم وأن يشافي جرحهم أهلنا وأخواننا. نسأل الله أن يكشف هذه الغمة وأن يعودوا إلى أهلهم وذويهم سالمين غانمين يا رب. ألف شكر وتقدير لكم جميعا. أستاذ ناصر سي عبد الله، أستاذ فارس القحطاني، أستاذ منصور القرني، شكر الله لكم على تلبيتكم الدعوة، على استضافتكم، وعلى حضوركم المشرف حقيقة في هذا المسرح الجميل. شكرا للجمهور الحاضر، شكرا للمتابعين خلف الشاشات. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. صلى الله وسلم على نبينا محمد. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.